اغلب النوبيين اللي في بولاق طبعا لما جم سكنوا هنا طبعا بعد التهجير مثلا راحوا عابدين في السبعينات والستينات. بولاق مثلا فيها الاسعار كانت رخيصه شويه، فجم بولاق يعني بحيث ان هم ياخدوا بيوت ويعملوا جو نوبي، وان هم ياخدوا شارع زي شارع النوبه، شارع النزهه، في شوارع بعينها فيها كلها نوبيين. فالناس الكبيره حاولت ان هم كلهم يسكنوا جنب بعض يعني. أنا جيت القاهرة وكنت شغال ميكانيكي في شركة مرسيدس بنز. أنا باني في الطلبية في 78. أنا في القاهرة من 2004، مولود في البلد في أسوان. القرية بتبقى فيها أجواء غير القاهرة خالص، يعني هناك من قبل رمضان إن أنت مثلا بتعلق الزينة، يوم أول ليلة رمضان بتلف على الناس الكبيرة تسلم عليهم، تقول لهم كل سنة وأنتم طيبين. عشت الشباب في القاهرة نظرا للشغل والشغل والطبيعه، وان احنا مش زي اسوان وهنا كل واحد مشغول بشغله. بس لما بيجي الوقت بيبقى كلنا مع بعض علشان ما ننساش اصلنا، ودي اهم حاجه فينا. وبتلاقيه واضح في الرسم على البيوت، وواضح في المزيكا، واضح في كل حاجه. رمضان بالنسبه للنوبيين اللي عايشين في القاهره هو رمضان زيه زي اي مصري، بس احنا طبعا في بيوتنا بيبقى فيه تقاليد وعادات. طبعا الابريجه، طبعا المشروب الرسمي للنوبيين. احنا بعيد عن البلد والكلام من ده، بس احنا عاداتنا وتقاليدنا وتراثنا ما بننساهوش. انت الفول هيجي امتى؟ بص يا باشا، ايه بقى الوجه بتاع رمضان ده برضه ما فيهوش هنا؟ ما اسمهوش شارع النوبه اصلا، اسمه شارع امام ابراهيم. هو مشهور بشارع النوبه لان معظم الاهالي اللي ساكنه فيه نوبيين، ما فيش حد غير نوبي، غير قله بسيطه وجنسناهم خدوا الجنسيه النوبيه. اللي مخليه مميز عن شوارع مصر عموما ان الناس فيه دايما بتحس الانتماء للنوبه، مش بتحس ان هي عايشه في مصر بس، لا بالعكس، بتعمل كل حاجه تعرف الناس اللي حواليها حتى اللي مش من اسوان او النوبيين، يعرفوهم تراث النوبه وتقاليد النوبه وعادات النوبه. واللي مميزنا اصلا دايما ما بين كل الناس اللي موجوده ان احنا متمسكين جدا باصولنا، ومتمسكين وبنبقى عايزين نعرف الناس بيها لان الناس بتحبها كمان يعني. البانر دوت يشرح ان احنا الفترات اللي فاتت اللي احنا عملنا فيها السحور على مدار 5 6 سنين فاتوا. فيها الصراحه في ناس كتيره كانت رموز موجوده عندنا بس توفت، كانت موجوده في السحور ده، فعشان كده عملوا البانر ده يجيبوا الناس اللي ما كانتش موجوده في السحور تكريما ليهم، والبنيحه الذكرى بتاعتهم ان هو كانوا موجودين في وسطينا يعني في يوم من الايام. الساعه 10 ماشي. حاجات كتيره هنا عند السحور بدأ فكرته سنة 2018، كانت أول سنة بدأنا فيها واستمرت لغاية 2022 لغاية ما احنا موجودين النهارده. اللي يعمل الطعمية الأول جنب بعض. لا بدأت الفكرة إن احنا اقتصت على إن الشباب بتوع بولاق هم اللي يكونوا موجودين في السحور، سواء اللي هم النوبيين الموجودين في بولاق الدكتور بس. بعد كده الموضوع اتطور بقى النوبيين الموجودين بقى في كل حتة. انت يا عم انت محاسب على البيت اللي عند لما ولا بتحاسب عليه؟ بدي كيلو يعني كام كيلو حاسبه؟ حاسبه على 7 37 حاسبه عليه. ليه؟ يعني محمد جمعي كيلو حاسبه على 37. خلاص يا عم قشطه. اديني الزبادي تعالى. هو اولا احنا طبعا السحور بتاعنا بيبقى سحور مصري، مش هقول لك بقى سحور نوبي، يعني هو البطاطس والطعميه والفول اللي احنا بنسحر بيهم عامه يعني، وبالزبادي والكلام ده كله. طبعا بنخلي في مجموعه معينه بتبقى ماسكه الفول او قدره الفول، ماسك قدره الفول وشغال عليها، مجموعه ثانيه شغاله على البطاطس بتعملها، مجموعه ثانيه بتقطع الجبنه والطماطم والحاجات دي كلها، مجموعه ثانيه بتجيب الزبادي وتخليه عندهم في الثلاجات لحد ما يطلع. بنحاول نجيب 1500 رغيف عيش او 1000 عيش بحسب. بنكون مثلا مجهزين مثلا حاجات احتياطي لو الحاجه خلصت مننا. قبل كده كان معانا محل بتاع السيده فاضله يعني اسمها ام فتحي بتاعت خضار، كنا بنجهز فيه يعني، ربنا يجزيها كل خير. طبعا دلوقتي بقى معانا جمعيه نوبيه بقينا نجهز فيها يعني.
فالحمد لله يعني بنسبه كبيره جدا كلهم شاركوا يعني. وفي طبعا في المطبخ طبعا مفيش حاجه طبعا بتظهر. المطبخ طبعا في ناس كتيره جدا زي 20 شاب طبعا بيطلع عينيهم اليوم ده، ما بيظهروش في السحور. في ناس كتيره جدا ما بتقدرش ان هي تتسحر اصلا، يعني اغلب الشباب اللي هي بتعمل اكل ممكن ما تتسحرش اليوم ده من كتر استقبال الضيوف وكده يعني. احنا ما عندناش سبونسر بيعمل معانا، لا بالعكس احنا كلنا مع بعض. الناس بتبتدي تيجي من الساعه 12، لكن احنا بقى بنكون متواجدين مثلا من بعد الفطار، بنكون بنجهز كل حاجه. احنا طبعا بالنسبه لنا ان احنا نتمنى ان هم يشاركوا، بس العدد اللي جاي بيكون كبير جدا، فبنحاول ان احنا نغطي العدد الضيوف اللي جاي يعني. الستات لسه فعلا مش عارفين طبعا ننزلهم طبعا الشارع علشان الامكانيات بتاعتنا طبعا لسه ما قدرناش ان احنا نوصل للعدد يعني محتاجين بردك تخطيط اكبر، فان شاء الله نوصل للعدد ده وان ما يكونش في اي مشاكل، وان احنا نقدر نجيب مثلا كل السيدات والاطفال والبنات. اللي بيحضروا السحور مش بس النوبيين، لا بالعكس ده في مصريين وجرباتيه. تمام. المجتمع النوبي مش عنصري، احنا بنحب الناس عامه، بنحب نبقى احنا متواجدين، احنا واصحابنا واصدقائنا سواء نوبيين او اصحابنا المصريين موجودين في الشارع او موجودين في مناطق ثانيه. مش هقول لك بقى ان هم اصحاب البشره البيضاء ولا السمراء والكلام ده، لا هو في ناس كتير كانت موجوده في السحور مش نوبيين. ناس قليله طبعا، ناس كتير طبيعيين. فالفكره كلها قايمه على ايه يعني، جيران والناس اللي اصحابنا واصدقائنا والناس اللي كانوا معانا في الجامعه والناس اللي كانوا معانا اصحابنا بمعنى اصح. طبعا الشاي بلبن عندنا ده طبعا اساسي، ده ما ينفعش تدخل من غير شاي بلبن عندنا طبعا.